بال 84 صار عندنا اسقاط جنسية، سقطوا الجنسية عنا. تعرف ذاك الوقت اسقاط جنسية مو فشي هي مثل هسه، وإذا ما عندي جنسية. ذاك الوقت اللي ما عنده جنسية لا يقدر بس عسكرية، ولا يقدر يشتري بيت، ولا يقدر يتزوج. أنا من ضمن اللي تزوجت خارج نطاق المحكمة، ما عندي. بس أنا يعني بذاك الوقت أنا إذا متوفي كان زوجتي وأطفالي راحوا، لأن ما عندهم فد. وقبل الشيخ ما يعطيك فد مستند يقول هذا هذول متزوجين، متزوجين شهود اثنين يحجون وهذا هو، مو مثل هسه. احسب انت بذاك الوقت يعني انت حي وميت. اجى علينا امر القاء القبض، انا اخذوني فوق السنة وشهرين تقريبا، مطالبات روح تعال روح، لا استخبارات، استخبارات القوى الجوية، استخبارات العامة، هذني كل مو مشكلة انا عندي. حتى لو مقتول مو مشكلة. انا هسه جاي افكر المشكلة ما بعد 2003.